Had my Gucci on. I go. Hey, j'espère que راكم ملاح. انا ça va الحمد لله، راني بزاف فرحانة اليوم. علاش؟ parce que قربت نتخلص من واحد الحاجة كانت مرضتني، كان طابي لي في ال système. على بالي بلي كاين بزاف منكم طابي لهم في ال système، اللي هي le double menton. هاد الشحمه هادي اللي تمرض، اللي vraiment طابي صح في ال système، اللي كي تجي تصوري لازم ديري هاك، لازم ديري هاك، لازم تطلعي التليفون. كنت حابة نلقى الحل باش نولي نشوف التليفون من تحت. مازال ما كملتش les séances تاعي، ولازم تعرفوا شنو هي الحاجة. على بالي كامل جاتكم في راسكم la lipo، liposuccion، ناناني نانا. Non, du tout, du tout. كاين حل واحد اخر طبيعي 100%. وشنو هو هذا الحل؟ شغل سيو خمو شنو هو زعما؟ نقول لكم ولا ما نقول لكمش؟ Du CO2. C'est une petite injection هكا، لبره غير صغيرة ما توجعش كامل، تاع CO2 واسمها carboxyde thérapie، حاجة naturelle. لازمكم شنو؟ 10 séances باش تتخلصوا من double menton. و bien sûr ياسمين كي تجي معاها le bon plan et le bon prix. البارح رحت la clinique aux petits soins باش ندير واحد الحاجة شحال وانا حابة نديرها. تبعوا معايا حتى الاخر باش تعرفوا واش درت واش جبت لكم comme promo. Et voilà، الحاجة اللي تقلقني le plus في حياتي هي ال double menton، و enfin لقيت التقنية اللي تنحيه، اللي هي le carboxyde. En fait, elle injecte du CO2 في ال double menton. لازم plusieurs séances surtout باش يتنحى. Donc قالت لي 10 séances يتنحى complètement. Du coup, ça m'a donné envie. Je fais ma première séance و bien sûr حندير les autres séances. Sinon هدرت معاهم وجبت لكم un très bon code promo، تبعوا la story. Sinon ما جيش بيديا فارغين وجبت لكم un très bon plan، presque واقيلا 30% دارت لي. Voilà، هذا واش تفاهمت معاها وجبت لكم la séance ب 400,000، 4000 دينار uniquement اللي يروحوا de ma part، اللي كيعيطوا يشدوا rendez-vous de la part de جاس. وشنو، ما قدرتش نجيب لكامل الناس، juste ال 40 الاولين اللي يعيطوا، 40 personnes برك اللي قدرت نجيب لهم بهاد le tarif تاع 4000 دينار la séance. Franchement, c'est un prix imbattable، ما تقدروش تلقاوها ailleurs. C'est du carboxyde thérapie, voilà, c'est du CO2 يديروه لكم هنايا. Donc la carboxythérapie تساعد باش تكسر هذيك الشحمه، ترجعها fragile وتذوب، et à force de faire des séances تروح لكم complètement. لازمكم minimum 10 séances. Voilà، كيما انا قالت لي 5 6 séances تروح لك complètement. اللي عندهم بزاف يلحقوا حتى ل 10 séances. Donc voilà، نخلي لكم ال numéro تاعهم باش تشدوا un rendez-vous et le compte Insta تاعهم. حطيت لكم un reel، vraiment تعبت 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 عليه بزاف بزاف هذاك النهار. الطوموبيلات حبسناهم في الطريق، les patients حبسناهم، لازم تروحوا تشوفوه كامل. En tout cas ماذا بيا تخلي لي un commentaire وتانيك تبارطاجيوها عندكم في story. Commentaire لو كان صغير، لو كان نقطه، ايموجي، المهم خلوا لي رايكم وانا نجي نجاوبكم واحد بواحد. يلا نروح نشوف les commentaires تاعكم. اللي داروا النية وخلاو commentaire في ال reel وبارطاجاوه وداروا j'aime، ومن بعد يشوفوا واش حيجيهم. ما حبيتش نقول à l'avance، خليكم ديروا نيه ونشوفوا. Façon ماشي اليوم اللي حيجيهم، mais هاد اليوم حتجيهم هاد الحاجة.